اهلا بيكم في حلقه جديده من بيتنا بودكاست مع ريم احمد وريم احمد. بص بقى، احنا هنتكلم النهارده عن حاجه مهمه جدا وبتحصل في كل البيوت المصريه ما بين كل العائلات. كاميرتي لو سمحت. سؤال بس، كاميرتي من فضلك. سؤال بس عشان ما اتخانقش. هو حضرتك ابتديتي الحلقه من غيري؟ اه ليه؟ اتاخرت. يعني متفقين على ميعاد. مين ده انا قاعد مستنيكي وما ناديتنيش ان يلا نبتدي. ما انت مش عايز تيجي، انا قاعده ومستنيه. أيوة، أنا قاعد وانت مش عايز مستني. تبتدي، ثانية. فانا خلاص قررت ابتدي، لكن ما انا بقى افضل قاعده مستنيه لحد تغيير ما انت تيجي بقى عشان الحقيقي. ابتدي. ليه بقى انا مش عارفه ابتدي لوحدي؟ يعني ناقصه ايد ولا رجل؟ خلصتي ولا لسه؟ نعم. خلصتي ولا لسه؟ بتضحك عليا ده يا جماعه شكل خناقتنا عشان انا فقدنا الخناقه هيبتها. الهانم بتبتدي قبلي. ايوه يا طه، انت تاخرت عليا. حلقتنا النهارده بنتكلم عن الخناق. ايوه، وهي تعز زي عينيها، هي تعز الخناقه زي عينيها لازم نتخانق بسبب او من غير سبب. انا بني ادم ما بحبش الخناقه خالص. انا بحب الخناق جدا. قربي المايك منك بس. انا شايفه الخناق مهم. قربي بس المايك منك بس. اه اديني بقول لها حاجه لمصلحتها. شوفوا بعد الهوا، انت ليه تقول لي قرب مني المايك؟ ما يعني انا مش شايفه، هو انا ناقصه ايد ولا رجل؟ لسه قايلها دلوقتي دي. في كده السيدات، على فكره المشكله مش فريم بس، وطبعا الحلقه دي هتعمل لي مشاكل، بس هو فعلا الستات بتحب النكد، بتحب الخناق. لازم يبقى في حوار، لازم تبقى في حاجه دايره كده. ما ينفعش عادي قاعدين على الكنبه بنتفرج على نهائي كاس افريقيا في هدوء تمام، مفيش مشاكل، انما يبقى مفيش خناق، يبعت لي مصدومه بجد ومش وانت بنطق. قد الكلام اللي انت بتقوله؟ ما انا قلته بقى خلاص. طب انت قده ولا تحب نمنتج نعيد من الاول؟ لا، ما فيش اعاده من الاول. انا بقيت بني ادم مختلف، انا اتغيرت. انا هيبقى ليا موقف وجمهوري واقف في ظهري. انت تاني وجمهورك اللي واقف في ظهرك. على فكره والله اللي ما بيقفش في ظهرك. والله واقف في ظهري. بصوا على الكومنتات واكتبوا كومنتات. طيب تعالوا بقى نروح سيبنا بقى بتمنتجني وانا لو من عملت كده مطلعين علينا بتوع هرمونات، ومطلعين علينا ان احنا يا عيني بنتخانق مع دبان وشنا، وان احنا عندنا مشاكل نفسيه، وان احنا بنحب الخناق. لا، احنا السيدات بتحب تعبر عما بداخلها. او انت تحس من غير ما هي تعبر. فلو انت ما حسيتش من غير ما هي تعبر، هي هتضطر تعبر لك، بس هتعبر عن ما بداخلها بشكل هتضطر تعبر لك. لا انتوا عايزين نكش. والله العظيم 3 نبقى مسج مثلا، انا في الشغل هي تبعت لي طه هات معاك وانت جاي فراخ مثلا، فاقول لها حاضر. هو اصلا ازاي ما فيش فراخ ونبتدي بقى لا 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 لا، ده ما بيحصلش. وده يعني بص بقى، كذب وبهتان. طيب لو سمحتي ما تقوليش كلمه كذب دي، ما بحبهاش. ليه؟ عشان لو انا طلعت طلعها اللي ما بيننا، طيب مش هطلع خناقه من الشات بيننا. والله العظيم حاضر. ماشي، طلع خناقه من الشات. والله حاضر. هخاف. انا مسجلك ايه حبيبه قلبي؟ روح والله مسجلني ايه؟ مش فاكره اصلا. حبيبه انت مسجلني ايه؟ بصي كل دي ايموشنز دي ده انت وبنتك. ده انت وبنتك كل دي ايموشنز. ماشي. ايوه بقى دي اللي هي حاجه فرح هتغني مين؟ بلاش ماشي. انا اكل مش عارف مين. هتاكل ايه؟ هتاكلي ايه؟ هتاكل ايه؟ طمني عليكي. طمني ايه كلها كيوت، مفيش خناقات. بالظبط. مش عارف اهو ظلم وبهتان. ثانيه بس. كذب باين. كذب. اتكلمي في توبك تاني بجد. لا مش هتكلم في توبك تاني. انا هبتدي الحلقه على طول اصلا، وهسيبه بقى مع الموبايل لحد ما احنا نخلص الحلقه. ماشي. بصوا يا جماعه، في خناق بيبقى خناق طبيعي، وبيبقى في خناق مرضي اللي هو بيقول عليه خناق مرضي. اللي هو بيقول عليه ده خناق مرضي. احنا ما بنعملش كده، هم اللي بيعملوا كده. هم ساعات ممكن يتخانقوا او يكبروا دماغهم في خناقه مهمه جدا ويسيبونا كده مع نفسنا، فاحنا نبقى الموضوع يتحول معانا ممكن من خناقه عاديه لخناقه مرضيه حقيقي، علشان انا حسيت باستهانه من الشخص اللي قدامي. لكن ما حدش بيبقى حابب ينكد على نفسه، ولا ينكد على البيت بتاعه، ولا ينكد على شريك حياته. احنا ما بنبحثش عن النكد، احنا بنخرج الطاقه. دي حاجه ودي حاجه، ان في طاقه مشاكل. لا انت هتتعامل معايا باستهزاء كده الحلقه؟ لا، ما انا اتعاملت باستهزاء. لا، يبقى اتكل على الله. لا انا هتكل على مين؟ ما هتكل على الله. خلاص يلا اتكل على الله. سيبني بقى اقول طب يلا سلام عليكم. لا مش هسلام. ايه ده؟ مش مكمله الحلقه. وانا مش مكمل الحلقه. طب ماشي يلا بقى. يلا بقى امشي. انا هكمل الحلقه لوحدي. ليه يعني؟ وانا صغير ماليش ايد ولا رجل اعرف اكمل. انت عمال تلعب في الموبايل. انت بتقول حاجه. انا بطلع لك الحاجات. ما تعليش صوتك. انا صوتي يعني ايه ما تعليش صوتك؟ انا صوتي تعبان. هو انا صوتي طبيعته كده. ودي كانت من احلى الخناقات اللي ما بيننا على فكره. فكره اللي هو انا
صوتي عريض صح يا عظيم؟ انا صوتي والله العظيم من اللي هو عريض شويه. لا هو بيتكلم في العادي في كده. عندها مشكله في ايه مثلا؟ بنادلها عادي يا ريم يا ريم. ايه بقى ايه ده؟ انا ليه اسمع هذا التوناليتي وانا قاعده في بيتنا؟ هل ده ليه؟ منطقي يبقى سبب خناقه كبيره؟ قولوا قالوا معايا. ما قالوش انا عارفه ان هم الناس اتخضت، الناس اتخضت ان ده انا يبقى عارفه سبب ان خناقه. هم قالوا مش حقيقي. لا طب قولوا بجد، نادي عليا كده. يا ريم. لا ما بتناديش يا كده. ريم. لا ما بتناديش كده. يا ريم. لا ما بتناديش كده. لا ده انت كده عايزه تبوظي المايكات. يا ريم. لا دي لا ما بتحصلش. بتعمل كده. لا والله العظيم يعني ده سبب مش سبب بتحلفش خناق، بس. ومستفز جدا ان ده يبقى سبب الخناق. ما تنادينيش طب كده. انتوا شايفين ان اللي احنا فيه ده خناق طبيعي ولا خناق مرضي؟ هو كده مش طبيعي. هو ده مش طبيعي فعلا. هو اللي بيحصل ده تقريباً ده- كحلقه مش طبيعي. ده حقيقي. احنا بوظنا طيب في بقى البرنامج. خناق صحي ايوه وفي خناق ايوه. يعني انا شايفه ان الخناق الصحي اللي هو ان احنا بنخرج بسرعه الطاقه. يعني انت مثلا لو انا قفشت او انا زعلت من حاجه، لو انا فضلت كاتماها دي وحشه. اولا بتبقى غلط على صحه البني ادم. صح. ده حقيقي، دي ما فيهاش يعني، ده كل الناس قالت كده. ان انت تكتم زعلك جواك ده بجد بيبقى غلط على صحتك، وممكن يتسبب بعد الشر عننا كلنا امراض وحشه. رجاله وستات، ما رجاله تكتمش وستات أي. عننا كلنا، بتكلم بالاثنين. صح. وساعات الكتمه بتوصل ممكن من انا كنت بقول ايه؟ من اقرب الناس ليك. استنى بس انا نسيت. انت بتقولي ان في خناق صحي، تعالي ناخد التوبيك بالراحه. هو الخناق الصحي انا دي من وجهه بالراحه نظري. بدايه كده بسم الله الرحمن الرحيم. من البدايه نسيبك من اللي انا قلته في الاول. الخناق الصحي يا جماعه ليه بيبقى خناق صحي؟ لان أيوة. دلوقتي انا زعلت، حلو. كتمت جوايا، ماشي. او هو زعل فكتم جواه، يتفلق. ممكن الكتمه أنا عارف. تحول لمثلا نفسيتك تبقى مش كويسه. صح. تلاقي نفسك فجاه في شغلك بتطلع انفعالات غير موزونه بالمره. صح. مش مظبوطه على ناس مالهاش دعوه. على ناس ملهاش دعوه. دي ناس زملاء عمل او طلبه زملائك في العام اذا كان او يعني اي زملاء. هي اصل هي عندها مشكله في فكره ان هو لما نيجي نتكلم فانا ابتدي اتكلم بجد تقوم طه انا مش طالبه عندك في الوقت اللي هو لو سمحتي هاتي لي بتاع طه انا وقبلها لو سمحت. لا هو عنده اتيتيود المعيد ده، معلش بيطلعوا عليا في البيت وانا ما بسمحلوش بيه. ما دي حريتي بسمحلوش. الشخصيه. شوف استخدام اللفظ. ايوه ما بسمحلوش. ايوه. وهي مش عارفه ان هي بتتعامل مع احد اكبر واعظم الكاميرات اللي موجوده، السوني الكتريك شفت. انت بتتعامل معايا فجاه بلاقيك عملت كده وتخنت لي صوتك وقعدت تتعامل أيوة معايا. إيه هاتيلي ما اعرفش ايه من فضلك. مفيش كلام ده يا باشا. ايه بقى؟ ما تروح تجيب أقسم اللي انت بالله عايزه اهو اصلا. شوفوا انا اصلا مسؤول عن نفسي. انا ما محتاج انا ناقص ايد ولا انا مش فاكره انا بقوم. قلت لك امبارح الكلمه دي فعلا، بس انا مش فاكره قلتها ليه. امبارح بقولها كتير يا جماعه. بقولها كتير. وده غلط. اتيتيود المعيد، لان هو اصلا اقول لهم بقى الحقيقه ان انت معيد رخم اصلا. والطلبه بيتضايقوا منك وبتاع. اسيب السلك الدبلوماسي ايوه واتجه للفريلانس. بس والله العظيم انت قلتي حاجه مهمه، فكره ان الخناق الصحي فعلا الخناق مهم ان هو يبقى موجود، بس لازم يبقى في ضمنيا ان اخره الخناق ايه. ما انت لازم نتفق ان في اخره الخناق ده ان احنا هنتصالح. فاهمين قصدي؟ بس ده بيبقى اتفاق ضمني وبيبقى حسب كل علاقه اتنين صحاب حتى. في أي خناقات ما بين علاقة. الصحاب دي احنا على فكره الكلام اللي احنا بنقوله مش كابلز بس. هو ساعات بتحصل خناقه ما بين الابن والاب، الام وعيالها، الاخوات في بعض، الصحاب في بعض، الزمايل يعني. بس طبعا احنا بنقول الامثله علينا احنا الاثنين، بس يعني احنا بنتكلم على الخناق والمجادلات بشكل عام. فكرتيني دلوقتي في نوع من انواع العلاقات ده لا مفر منه، يعني اللي هو الاب الام الزوج بالظبط كده. بس الزوج فيه مفر منه. انت عماله تقولي لي طب تعالى نتكلم عن مش عايزه اقول. انت بتنبري على ايه؟ بتنبوشي في ايه بعد الشر؟ بعد الشر يا عم علينا. في علاقات اصلا البوند فيها بيبقى اكبر من يعني ايه، هتلاقي الصحاب علاقتهم اقوى من الاخوات. لا مش دايما. ربنا يحفظ عشان انتي طبعا في بيت بسم الله ما شاء الله. بس انا ملاحظه ان في الاجيال كلها على التفاوت ان الصحاب بيبقوا اقرب لبعض وفاهمين بعض اكتر من الاخوات. قولوا لنا ده صحيح ولا لا؟ قولوا لنا رايكم برضو. احنا في كل اللي احنا بنقوله ده عايزين ارائكم وتفاعل معانا وشير وسبسكرايب وفولو ولايك، يعني كل حاجه. يعني انتم مهتمين بينا، احنا مهتمين بيكم. فشير اور كير.
نرجع انا رحت ورجعت تاني، بس هي فكره ان العلاقات بقت مختلفه شويه. احنا فكره فعلا بس انا عايزه اقول لك حاجه. قوليلي. انا بحس ان دي فتره سنيه، يعني انا عدى عليا فتره كانوا صحابي اقرب من اخواتي. ليه؟ لان انت في فتره سنيه والفروق ما بين اخواتك اكبر، وهم خلاص حتى السنه والسنتين والثلاثه والاربعه كذا بتفرق. وفي حاجات ممكن تروح تقولها لاخواتك، وفي حاجات بتبقى مش هتعرف تقولها لاخواتك. فممكن تحس او يهيأ اليك ان انت البوند ده ما بينه وما بين صديقك اكتر من ما بين اخواتك، ما بينك وما بينهم. بس انا بتكلم في فتره سنيه معينه. لكن وانس عديت الفتره السنيه دي من وجهه نظري لا، هو البوند بيرجع الاخوات اهم بكتير جدا. اخوات في الاخر لحم ودم. بس يعني والله انا بسمع عن خناقات ما بين اخوات تخض يعني، لان انا كان عندي يقين ان مفيش الكلام ده. لا هو اكيد بيحصل، بس هتلاقي ممكن بقى ليه علاقه بالنشأة، ليه علاقه بالسيكولوجية، ليه علاقه بالتربيه، ليه علاقه الشخص نفسه. عندك حق. ساعات الشخص نفسه بيبقى خارج بشكل مش متزن. بس من وجهة نظري الحلو في العلاقات بتاعة الإخوات واللي هي الآباء والحاجات دي، إن طول الوقت لازم يبقى إحنا بنسعى للحل. أيوة. بنسعى لتصليح العلاقة دي إزاي. إن لو وصلت لأن إحنا نروح للثيرابيست ويعالج العلاقة، هو ما بيحبش الحاجات دي، بس هي بقت موضة، بقت موجودة. سوري. هي ظهر الحق وظهر لا بس هي بقت موجودة. انت وارد انت تبقى عندك القدرة ان انت تفهم نفسك وتقف قدام نفسك وتعرف وتعالج قدام نفسك في المراية وتشتغل على نفسك وتجوجل زي ما انا بجوجل. أيوه. عشان تذاكر علشان تعرف تعالج المشكلة. في ناس ما عندهاش المقدرة دي. ما هو ده اللي اعتراف اصلا بالمشكلة. ما هو ده اللي اعتراف، واصلا رحت انت الثيرابيست يبقى انت عارف ان انت اعترفت ان في مشكلة. انت مش عارف بقى، انت ما عندكش القوة ان انت تحلها لوحدك، مش مشكلة. انت محتاج حد تاني يساعدك. انت بتختار حد غريب، ممكن تبقى ده شفت ان الحد المتخصص عشان هو حد غريب بس هو متخصص ودارس وفاهم، فهو ممكن فعلا يساعد في مشاكل او في حاجات معينه. بس على فكره بره برضو الكابل ثيرابيست ده هنفضل بقى في بره وسنين بره، مش موجود في المجتمع. كنت عايز اقول على حاجه عشان في حاجات في الكومنتات بيبقى ليها علاقه بان احنا بتعرضوا لنا مشاكل وعايزين راينا حلها. احنا بنعرض المشكله، بنقول رأينا فيها، انما حل ده مش هنقدر نحل. يعني احنا مش هنقدر نقول حل، لكن احنا ممكن نقول رأي من خبرة، آراء. يعني طب ما نجرب، اعمل كذا، جرب كذا، جرب كذا من واقع خبرتنا. انما فكرة ان انا اقول لك احنا معلوماتنا اصلا مصدرها الوحيد جوجل، فانت ممكن تمسك تليفونك وجوجل. لا والله احنا ممكن نعمل حلقة نلم فيها الكومنتس اللي الناس نلم فيها الكومنتس اللي الناس طالبه منها آرائنا او طالبه نصائح مننا، ونشوف ونجرب نقول ونتمنى انها تنفعهم. يعني بالظبط. ممكن لو انتوا حابين نجيب حد متخصص تكتبوا لنا المشاكل او تبعتوها في الانبوكس، ابعتوها في الانبوكس ونجيب ونعمل حلقه خاصه، نجيب حد متخصص بقى يحل، نتكلم ونعرض المشاكل ونعرض عن كل مشكله كلامها عامل ازاي وايه حلولها وايه. اشتريت جدا جدا وانا عندي استعداد. وفي ناس اكيد حابه ان هم يشرفونا هنا ونطرح الحاجات دي فكره قيمه جدا يا استاذ ريم، وانا احب اشكرك عليها واقول واثني على اداره البرنامج ولا على انا بملع عقبال ما تتكلم. انا عايزه اقول لك حاجه. قولي لي. احنا اتكلمنا دلوقتي عن الاخوات. ساعات بتبقى المشاكل ما بين الاخوات اللي هي الكبيره قوي، اظن بيبقى سببها الغيره. اظن لا الستات على طول خناقاتهم ما بينها. هي الستات، انت حاطط الستات فوق دماغك وزعق ليه؟ دي الواقع. وزعق صح برافو. ليه؟ وليه تقريبا لو انت حاطط الستات في دماغك فوق دماغك وزعق ليه؟ علشان ده الواقع. لا الغيره ساعات بتبقى ما بين، ممكن ده ولد وبنت، ولد وبنت اخواته بيغيروا من بعض، هم حاسين ان الاب او الام مهتمه اكتر بحد منهم. دي بتحصل. بس هي بيبقى لازم برضو المعالجه والهيلينج من الاب والام. بس خناقه الغيره دي ملهاش حل. صح. لا اصل انا لو انا بغير من واحد علشان هو اشطر مني او انا ايوه، بس انا لما بغير من واحد غير لما بغير من اخويا او من اختي. لازم انت تعالج نفسك. بقى ده لما انت تبقى في شعور غيره اتجاه اخوك او اختك، لازم تعالج او على الاقل تشوف فين المشكله. ممكن تبقى انت حاسس ان لا الاب او الام
بيعاملوا حد مفضل. افضل من حد. دي بتبقى مشكله الاخ الكبير والاخ الصغير والوسطاني. ساعات العيله بتبقى عايزه تعمل انت الكبير، انت المسؤول، انت ما اعرفش انت ليك فيشيل حمل الافضليه كتير قوي. هو ممكن يبقى قدام الصغيرين هو ليه الافضليه، هو اول واحد مثلا ممكن يجي له عربيه، او اول واحد أيوة، يتساعد في يجيله كذا، تليفون. اول واحد، لكن هو في الاخر بيبقى عليه مسؤوليات تانية الاخوات الصغيره ما بيبقوش شايفينها، ان مثلا لا ده انت هتوصل اخوك، لا ده أيوة، انت ده أنت هتجيب المسؤول اخوك، عن كده. لا ده انت هتشوف اخوك، لا ده انت اعمل. فهم بيبقوا شايفين الحاجات الكويسه بس مش شايفين المسؤوليه اللي قدامها. ما انا كل ما هديك حاجه كأب او ام، ما انا كل ما هديك حاجه مكافأة هبقى عايز هيبقى لازم اديك قدامها. جزء من المسؤوليه، صح. تشيل معايا مسؤوليه، انت بتكبر، انت كبرت اكتر، فشيل معانا في المسؤوليه. فساعات بيبقى في غيره ما بين الاخوات. وهل في برضو خناق حب على فكره، خناق في نكش. أيوة، في نكش، مناغشه في نكش. ومناغشه أيوة. واللي هو لا ما تلبسيش لبسي. مش قادره اقول لك انا لبست لبس قد وجي ايه. وقف صح. لا مش عاصم، انا سالي بالذات اكتر واحده لبست ايوه، بس لبسها. دي بتبقى خناقات عسل جدا، فكره ان انت اكتر واحدة، وبقى وسسبنس انت مش فاهم. أيوة، وتهرب عشان ما تقفش بقى وانا ايه. أيوة. فبعد كده تقوم مطلعه اللبس تلبسه وتلاقيه مبقع مثلا. متآمر وهبل. اول ما يتقال لي البسي اللي انت عايزاه دي، فانا هلبس دي. انا الاقي بقى قلبي مش قادرة. انا عايزه القطعه دي، واقوم بقى لابساها وصلت ما بينك وما بينهم لخناقات اجيب يعني بقى زعل؟ لا كانت بتزعق لي بس يعني لان هي كانت اكبر مني. طب مش كده تاني وبتاع. يعني وبتاع اللي هو لا ببوظهم لها، ما هي عندها حق أصلاً. يعني انا دلوقتي بقول هي عندها حق. انا كنت باخد اللبس، انا شخصيه كنت بهلط كده على نفسي واقعد اوقع. في حد يقول كده على نفسه؟ لو سمحت يا جماعه نشيل ده في المونتاج. كنت بقى على نفسي وانا باكل ما او وانا حدش يقول بشرب كده، لا يعني هي كانت بتتحرك انا كنت كتير. بكلم وانا صغننه، يعني انا بتكلم وانا في ثانوي الكلام ما هو ده. برضه ده كبير، ثانوي ده مسؤول. لا. يعني احنا نقول لاصدقائنا اللي في الثانوي اللي بيتفرجوا هلطوا زي ما انتوا عايزين. ما تهلطوش يا اولاد. يعني ما علينا. كنت بقى وببوظ لها اللبس، فكانت بتعرف ان انا لبست اللبس، لو ما شافتنيش بيه أيوة. كانت تلاقوا بقى مش لان هم نضيف. اصلا كانوا في نفس المكان الدراسي في ونفس نفس الشغل، المكان الدراسي. فانا مش فاهم بتخرج بلبسها تروح بيه فين. هقعد استخبى بقى. أيوة. اروح اغير بسرعه قبل ما تشوفني. ايه تاني في الخناق قولي لي؟ فساعات بقى لا قومي اعملي انت الشاي، لا اعملي انت الشاي. طبعاً، ده دي دي بقى بقى بتبقى لا انا عملت كذا، اعملي الفطار. انت كذا، لا انا مش قادره اعمل كذا. هات عيش وانت جاي. لا او انزلي انزل هات عيش، انزل بتاع. فهي بتبقى ساعات ايه مناغشات عاديه، يعني دي حاجات حياتيه عاديه. بالظبط، هنقعد طبيعي. بقى نكلكع في نفسنا ونضايق في بعض ونضايق في اخواتنا ونضايق في نفسنا ونضايق في علاقتنا الاسريه كلها، مش منطقي. علشان احنا عندنا مشاكل بسيطه وكلنا مرينا بيها وقدام شويه انا بقول لكم ان قدام شويه والله بتبقى هيبصوا ورا ويقعدوا يضحكوا. يعني زي ما انا بقول ذكريات حلوه وبتبقى حاجات بالعكس جميله يعني. ايه اكتر خناقه عمرك ما تنسيها عموما حصلت لك؟ ممكن تبقى في خناقه في الشارع. تعرفي تحكي؟ واحده متكسره عليا جامد جدا. آه. وكان جنبها 2، يعني جنبها حد وورا في حد. اوكي. وكسرت عليا جامد، فبقول لها انت بتعملي ايه معرفش ايه. فاللي جنبها قام شاتمني. فقمت لها هو انت، قامت شتماني تاني. قلت لها هو انت. قامت بقى عامله حاجه افظع. بصقت؟ يا فقعدت اعيط. يا حياتي. ما عرفتش بقول لها قوي حبيبي بس دي مش خناقه، انت اتشتمتي. انت ما اتخانقتيش. اللي بيتخانق ده بيشتم مش بيتشتم. شتيمة، لا دي مش انت ما خناقة. اتخانقتيش. يا عيني يا عيني. اهو انت، ما انا قلت لها اهو انت دي عادي يعني. ايه ده والله مش دي خناقة. انا بتعامل ان دي خناقه. ابدا. دي خناقه بقى لها 10 سنين او اكتر من 10 سنين. دي مش دي خناقه. خناقه في الشارع. دي مش خناقه. تهزرش فعلا. انا بقى لو تساليني اكتر خناقه، في خناقه ليا وانا صغير خالص. كنت في المدرسه اتخانقت مع واحد صاحبي، وخناقه عيال صغيره. راح جه مدرس فاكره لغايه دلوقتي، راح واخدني من هنا ومن هنا ومشي بيا كده، جرني. في اللحظه دي قررت انا مش هتخانق. لا عشان انا مش يعني مش انا مش هتجر التجرية دي. انا مش هتجر التجرية دي. وفعلا بقى فكره ان انا اوصل لفكره الخناق ده صعب جدا. ما انا بتعصب بسرعه في الحاجات اللي هي الثوابت الاساسيه، وصوتي عالي وبتاع، بس انا اقوم مصدر صوتي في الاول. بس فكره ان انت توصل لفكره الخناق بقى في الشارع وفي الحاجات دي، انصح الجميع ان هو ما يعملهاش. عايزه اسالك برضو سؤال تاني ليه علاقه بالخناق. هل احنا ساعات بنتخانق مع الناس اللي احنا بنحبها اي
زياده عن اللزوم، احنا كنا بنتكلم عن في السؤال اللي قبليه عن عن النكش. خناق النكش. النكش صح، برضو بيبقى في ساعات انت بتتخانق بالزياده لان العشم، ما هو على قد على قد العشم العشم على قد الزعل. على قد ما هتبقى متضايق. يعني في انت ما بتبقاش متوقع، يعني مثلا حد يبقى عنده التزام معين ومتوقع مني ان انا هحضره، فما حضرتوش، فعادي مش قضيه. انما هو لو بيحبني قوي هيزعل قوي، هيبقى انت ازاي ما عملتش تجيش. كده. ممكن نوصل مرحله يخاصمني، لان ده يبقى بالنسبه له ان انا بالنسبه لك مش مهم. فاهمه الفكره؟ أيوة. حد مستني ان حد يسال عليه، حد مستني ان يبقى واقف جنبه في موقف فرح او زعل. فلا طبيعي جدا لما يبقى العلاقه اقوى يبقى الزعل اكبر، غير لو حد بيتلكك بقى يعني. طيب احنا لسه كنا بنتكلم في ان الخناق الصحي ان انت لو ما اتخانقتش او ما خرجتش الخناق الزعل ده، الصحي زي التامين الصحي بالظبط. ان اللي انت لو ما حلو. خرجتش يعني، لا هو خلاص بقى عملنا سكيب بقى. ماشي. ان انت ما خرجتش الزعل ده ممكن يسبب صدمات نفسيه، وممكن كمان لا قدر ده الله ممكن ضغط يسبب وسكر وقصص فبرضه هنرجع تاني والعصب إن- السادس السابع. كل بقى الحاجات اللي ليها علاقه بالاعصاب، الكتمه دي بتعمل مشاكل. أيوة. ففعلا حتى لو انت شخص من الناس اللي ما بتعرفش تتخانق، عشان في ناس ما بتعرفش تتخانق، ايوه روح العب بوكسنج، العب كيك بوكس، العب حاجه خرج طاقة. تخرج طاقه الزعل او المشاكل اللي جواك، علشان لو انت من الشخص اللي ما بتحبش الخناق خرج ده بشكل تاني او بشكل مختلف. انا لما ببقى مخنوق، انت عارفه لما ببقى مخنوق بنزل اتمرن، يعني بيبقى بنطلع طاقت. لما تطلع طاقتك في حاجه بيبقى لطيف احسن من انت تكتب، لان في ساعات انت ما بتعرفش تتصرف. يعني ساعات انا وانت ممكن نبقى متضايقين من بعض، بس في السيتويشن اللي احنا فيه مش عارف اتصرف، فممكن اقوم مطلع طاقتي في حاجه تانية بدل ما اطلعها في خناق. صح؟ عشان تهدى وتفكر وتعرف ان انا قد ايه صح، فترجع تقولي انا عارف ان انتي صح ومعلش ما ايوه فاهمه صح، عندك حق، حقيقي حقيقي. ضمايج ده عندك مثلا برضو ان انت ممكن نتخانق قبل ما ننام. في ناس لا. تقول لك لا ما تناموش وانتوا زعلانين. الناس مين؟ انا ايوه ما انا عارفه. انا ما عنديش، ما بحبش، ربنا ييسر كل الكلام ده. عندي كونسبت كده بحبه جدا في الحياه، صحاب او اي حاجه، قبل ما ننام احنا اتصالحنا ونأجل نرجع الكلام اللي بعدين، بس نبقى نايمين متصالحين. ما تناموش وانتوا متضايقين من بعض، لان لما بتنام وانت زعلان وغضبان ده غلط برضو. بالظبط، ده بيبقى ده مش كويس صحياً عشانك غلط. وبتصحى الموضوع بيكبر. انما لو خلاص بقى فيه ان هو هنتكلم هدينا شويه، ممكن تصحى تبقى اروق. وفكرة كمان يا جماعة اللي هو لا نهدى شوية ونرجع نتكلم، ساعات ما بتبقاش صح. يعني ساعات الهدوء ده ممكن يزود الموضوع او ممكن يأثر على شكل العلاقة بشكل لا هو مش الهدوء، بشكل سلبي. لا مش الهدوء، السكوت. لا برضو الاجنور. ايوه ان انت تبقى في خناقه فسببها مش مهم، مش هنتكلم فيه دلوقتي. فلو انت فاكره فكره ان انت لما تحط الحاجه طوب، يعني قشايه على قشايه شويه، فاهمني، سد كبير يقفل الدنيا خالص. ففي حاجات اساسيه لازم على الاقل يبقى فيها اعتراف. انا عندي هنا مشكله وانا بحاول احلها، بس هي لسه في مشكله. طب هنعمل ايه؟ مش بس في مشكله، بس لا انا اصلا ما عنديش مشكله. دي بقى اللي هتعمل رواسب وحاجات تترتب على مشاكل كبيره قوي بعدين. وانا مفهوم ولا ايه؟ يعني بحاول افهمك. والاعتذار بعد الخناقات ده وجوبي، يعني ده لازم. يعني ادام اتخانقنا فاكيد غلطنا في بعض، فما تزعلش مني. هل انت مع فكره ان احنا عادي احنا ممكن نغلط في بعض قوي؟ لا. لان في خناقات وفي علاقات قايمه على كده. لا احنا نغلط على بعض ونخرج كل الطاقه وبعد كده انا اسفه انا اسف خلاص بقى. لا ولا الصحاب ما فيش ما بينهم الفاظ وكلام وغلط، ده غلط. لا الاخوات طبعا، لا البارتنرز الاثنين اللي مع بعض. لان فكره ان انا بعرف ناس يعني بيوصل ان هم بيمدوا ايديهم على بعض في الخناقه وبعد كده يبقوا كويسين. انا بشوف ان ده بيبقى مش احسن حاجه، مش صحي. لا طبعا. لا وهو هيوصل للي هي ده بعدين، بس احنا هيوصل بايه بقى؟ هيبقى ايه الضحايا اللي هتحصل. ايوه. واول لما بيحصل بقى تعدي او الفاظ او حاجات زي كده، هيحصل بقى ضرب ومد ايدين والحاجات دي. فده بيودينا في حته مش كويسه في شكل العلاقه. ده وجهه نظري الصغيره خالص يعني. لا بس صح طبعا، ما حدش يقدر يتكلم معاك فيها. انا اي حاجه بقولها صح اصلا.
بس انتي بتحاولي ساعات طب انا عايزه اسالك سؤال. انا ما بتسالش، انا بجاوب بس. امتى ايوه يتقال ايوه ان لا دي علاقه، توكسيك. لا دي خناقات بتؤدي لهدم او تدمير علاقات، اللي انا بقول ان لك احنا عليه لازم نتوقف ابدا ايا كانت بقى شكل العلاقه، ايا كان ايا كانت ايا كان ايا اخوات كان. صحاب لا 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 بيت لا بتاع. انا مش بقول لك بقى ده اي حاجه يحصل فيها تطاول. تطاول لفظي. لا لفظي ده بدايه، اه ده بيبقى اللي هي ايه السلمه الاولانيه. وصلنا بقى لتطاول اكتر من كده، لا ده ايه وبقى هتعملوا ايه في بعض؟ ايوه صح. لا لا ايا لا. كانت العلاقه. ايا كان شكل العلاقه. هو في ايه؟ لا ما انت فيش عايزه بس. توصلي لاجابه معينه، انا لا عارفها. والله انا بسألك. عارفها. انا عماله، انا حاسه ان انا اللي عماله اسالك اه. دلوقتي، سرحت في ان انا عماله اسالك وانت ما بتسالنيش. ما تسالني كده، انا عارف كل شاركني. حاجه عنك. احنا بنقول للناس ما بنقولش لبعض. انت تتكلمي معايا بالاسلوب ده ماشي. انت هتمشي السلام عليكم. وتسيبني؟ طيب اوكي طبعا، باي باي ماشي اوكي. انا في الحلقه عادي جدا. نتمنى ان الحلقه تبقى عجبتكم وان اتكلمنا في موضوع شيق. بس قبل ما اقفل انا عايزاكم قولوا لي رايكم. هل الخناق اللي في كل بيت دي حاجه طبيعيه ولا لا دي حاجه مرضيه؟ قولوا لي رايكم. والبيت اللي ما فيهوش خناق ده يبقى بيت طبيعي ولا لا؟ عرفوني رايكم. وعايزه منكم طلب تاني، عايزه كل واحد فيكم يحكي لنا. عايزين كومنتس اوكي، عايزين مسجز، احنا تمام. بس احكوا لي عن اغرب خناقه اتخانقتوها في حياتكم. احكوا لي عن اكتر خناقه كوميديه اتخانقتوها في حياتكم. خناقه محوريه خلتكم تقطعوا علاقتكم بشخص ما، او علاقه محوريه خلتك تنشأ علاقه مع شخص ما. ساعات بيبقى في خناقات بتبقى ايجابيه وبتخلي العلاقه بالعكس ممكن تشد اكتر، او بتبقى نقطه تواصل الناس تعرف اراء بعض او مشاعر بعض او حقيقه بعض اكتر. فمستنيه الكومنتس والمسجات بتاعتكم. وما تنسوش تعملوا لنا فولو، لايك، سبسكرايب، شير، كل حاجه يا جماعه ماشي. وبنحبكم جدا، ويا رب تكون حلقه حلوه عليكم. بيتنا بودكاست مع ريم احمد وطه خليفه اللي مشي وسابني، بس انا رايحه له دلوقتي اتخانق معاه. باي. انا هخرج.